بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبيه الكريم. فخامة الرئيس وأخي العزيز إدريس ديبي إتنو، رئيس جمهورية تشاد، رئيس الدوري للجنة المشتركة لمكافحة آثار الجفاف بالساحل. السيد الوزير الأول، السيد رئيس الجمعية الوطنية، السادة الوزراء، السيد المدير العام لمنظمة الأمم المتحدة للأغذية والزراعة، السيد نائب رئيس البنك الدولي المكلف بإفريقيا، السيد الأمين التنفيذي للجنة المشتركة لمكافحة آثار الجفاف بالساحل، السادة والسيدات أعضاء السلك الدبلوماسي وممثل الشركاء في التنمية، أيها الحضور الكريم، يطيب لي في البداية أن أرحب بكم متمنيا لكم مقاما طيبا في بلدكم الثاني موريتانيا، ومعربا لكم جميعا عن خالص الشكر على حضوركم معنا اليوم للمشاركة في هذا المنتدى رفيع المستوى للتباحث حول التنمية الرعوية التي تشكل داعما أساسيا لاقتصاديات دول الساحل، إلا أنها ظلت خلال العقود الماضية تعيش على هامش التنمية في بلداننا بالرغم من مزاياها الاقتصادية والاجتماعية العديدة. وإننا لنسجل بارتياح كبير اهتمام شركائنا في التنمية بهذا القطاع الذي يمكن أن يلعب دور قاطرة وأداة فعالة لتحول الريف في منطقة الساحل من بؤرة الفقر إلى مجال رحب للرقي والازدهار. وبهذه المناسبة فإنني أقدم الشكر لكافة شركائنا في التنمية، وأخص هنا بالذكر البنك الدولي ومنظمة الأمم المتحدة للأغذية والزراعة. السيد الرئيس، سادتي وسيداتي، إن هشاشة المجتمعات الرعوية في وجه التحولات المناخية والكوارث الطبيعية والنقص الحاد الملاحظ في ولوج هذه المجتمعات للخدمات الأساسية كلها قضايا تستدعي عملاً حاسماً من أجل رفع هذه التحديات ووضع حد نهائي للانفصام التام بين التنمية الرعوية والاقتصاد العصري. واقتناعاً منا بأن تحقيق التنمية يتطلب في المقام الأول تعبئة كل دولة لمواردها الذاتية، فقد عملنا خلال السنوات الأخيرة على تطوير البنية التحتية في المناطق الريفية من خلال برامج مندمجة، وتشمل هذه البرامج الطرق والمياه والكهرباء والاتصالات، علاوة على الخدمات الصحية والتعليمية. كما نفذنا عدة برامج في مجال توفير الأعلاف وتحسين السلالة وحماية المراعي ومكافحة الأوبية. ونسعى منذ بعض الوقت لربط التنمية الحيوانية بالاقتصاد العصري من خلال استثمارات تخدم تثمين المنتجات الحيوانية وخصوصاً اللحوم الحمراء والألبان ومشتقاتها. السيد الرئيس، سادتي سيداتي، إن تطوير التنمية الحيوانية يتطلب رفع تحديات عديدة من أهمها الصحة الحيوانية وتحسين الجين للسلالات وإدارة المراعي والتحكم في المياه. وقناعتنا أنه لن يتأتى رفع هذه التحديات إلا من خلال مقاربة إقليمية، وهو ما يجعل من منطقة الساحل الإطار الأمثل لعملنا في هذا المجال. وكل ثقة بأن أعمال هذا المنتدى ستمكن من إعطاء دفع قوي
ومحتوى عملي لهذه المقاربة طبقا لروح إعلان جمنا، وإذ اتمنى لأعمالنا النجاح والتوفيق أعلن على بركة الله افتتاح المنتدى رفيع المستوى حول التنمية الرعوية. وأشكركم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.